اهلا وسهلا. دونك اكtuellement غادي نديرو l'exercice numéro 1 من لو cours ديال logique orienté aux étudiants de première bac sciences maths et sciences X. Donc l'énoncé ديال l'exercice كيقول لينا montrer que n appartient à n implique n plus 1 sur n plus 2 n'appartient pas à n. الاشاره هذا التمرين الاول. دونك هذا هذه غادي ندير une série d'exercices concernant logique. نقدر ندير حتى ل 20 exercices. داكور. دونك تبعوا معايا هاد لا سيري هادي و غادي تستافدوا ان شاء الله في لو كور ديال اللوجيك. اوكي مزيان. دونك غادي نبداو لا ريداكسيون ديال لا ريبونس. صراحه التمرين اللي هو تري سامبل. دونك غادي تشوفوا معايا لا ميثود باش غادي نخدم وغادي تجيكم ان شاء الله سهله وغادي نعتمدوا على الخاصيات اولا لي بروبريتي اللي درناهم في ترون كومون. مزيان. دونك غادي اول حاجه غادي نبداو غادي نبداو بلي دوني. دونك غادي نقول لي اون n appartient à n. Ok. Donc logiquement n plus 1 forcément va être supérieur strictement à n. Pardon, n plus 2 va être supérieur strictement à n plus 1 forcément. D'accord. Alors 1 sur n plus 2 va être supérieur là inférieur à 1 sur n plus 1 inférieur à 1 sur n plus 1. Mais attention واحد القضيه هنا الى بغيت دير الى عندك مثلا a supérieur strictement à 0 وبغيت ديرها بحال هكا بتضطها 1 sur a inférieur strictement à 1 sur b او لا عندك مثلا inférieur strictement. دونك هنا تولي عندك supérieur strictement ولكن ا كونديسيون خص a و b يكون عندهم لو ميم سيني. خص يكون عندهم لو ميم سيني. خص تكون عندهم نفس الاشاره. داكوغ. اذا كانوا هادو نيجاتيف جوجهم دونك نقدر ندير ديك الساعات لانفيرس. سينون كانت عندهم ديفيرون سيني يعني واحد منهم كان بوزيتيف والاخر كان نيجاتيف. دونك في هذه الحاله هذه ما يمكنش ليا انني ندير لانفيرس. خص تكون عندهم لو ميم سيني. خص يا اما يكونوا ستريكتومون بوزيتيف يا اما يكونوا ستريكتومون نيجاتيف. داكوغ. بغيت نشير لهاد القضيه باش تعرفوها وباش تكون في بالكم مزيان باسكو بغيت نشرح ستيب باي ستيب هاد الشيء هذا. داكوغ. وهاد القاعده بالمناسبه درتوها في 5. اوكي مزيان. puisque n plus 2 est strictement positif parce que n est un entier naturel et n plus 1 aussi est strictement positif. دونك هاد الشيء عندهم لي ميم سين. دونك ديك الساعات نقدر ندير لانفيرس ونقدر نبدل لوردر. اوكي مزيان. دونك الوغ انا بنوصل بانه n plus 1 sur n plus 2 n'appartient pas à n. دونك هنا شنو غادي ندير؟ غادي نضرب n plus 1 هنايا و n plus 1 هنايا. مي اتونسيون الله يخليكم درنا واحد القاعده فاش درناها في 5 كتقول لينا بانه نديرو هنايا بحال هكا باسكو هادو سي جوست دي بروبريتي كنا درناهم في 5. دونك هذا سي جوست ان رابيل باش تعرفوا كيفاش كندير لا ريداكسيون ديال لا ريبونس ديالي. داكور مزيان. دونك حنا عندنا كنعرفوا بانه ا الا كانت ا supérieur strictement ou égal à b يعني supérieur نخدموا حنايا supérieur strictement à b وكان c كان واحد العدد c strictement négatif. donc a fois c غيكون inférieur strictement à b fois c. وهنا الا كانت a inférieur strictement à b و c négatif strictement négatif donc a fois c غتكون supérieur strictement à b fois c. داكور. والا كان c positif ها هي هاد القاعده الاولى. القاعده الثانيه الا كان a supérieur strictement à b وكان c positif donc a fois c غتكون supérieur à b fois c. يعني انه في هذه الحاله لوغدر ما كيتبدلش لينا الشباب. داكور مزيان. دونك هنايا اشنو غادي نديرو ليه هنايا؟ اول حاجه باش نضرب n plus 1 في هاد الطرف و n plus 1 في هاد الطرف خصني نشوف بعدا لو سيني ديال n plus 1 واش هو بوزيتيف ولا نيجاتيف. كان بوزيتيف ما غاديش نغيرو لوردر. كان نيجاتيف اون اي اوبليجي باش نغيرو لوردر. داكوغ. دونك غادي نقول ليه et on a n est positif parce que n est un entier naturel. D'accord. Donc
n plus 1 supérieur ou égal à 1. D'accord. مزيان زدنا واحد في هذا الطرف دونك غادي نزيدو واحد في الطرف الاخر. alors quoi? Alors n plus 1, puisque n plus 1 supérieur ou égal à 1 et 1 est strictement positif, donc forcément n plus 1 غادي يكون strictement positif. متفقين. دونك حنا عرفنا بلي n plus 1 il est strictement positif. دونك هنايا نضربو n plus 1 في هذا الطرف ونضربو n plus 1 في هذا الطرف، ما غاديش يتبدل لينا الترتيب. علاش؟ باسكو لا بروبريتي كتقول لنا بانه الا كان ا سوبيريور ستريكتومون ا بي و سي اي بوزيتيف، دونك ا فوا سي راه كتبقى سوبيريور ستريكتومون ا بي فوا سي. مزيان. دونك n plus 1 fois 1 sur n plus 2 inférieur strictement à n plus 1 fois 1 sur n plus 1. D'accord. مزيان. alors اشنو كتلاحظ هنا صاحبي؟ كتلاحظ هنا باللي n plus 1 راهي تمشي مع n plus 1، دونك هنا غيبقى ليك واحد، وهنا عندك inférieur strictement. d'accord. وهنا عندك n plus 1 facteur fois 1 sur n plus 2 هي n plus 1 sur n plus 2. d'accord. مزيان. وهنا عندنا n plus 1 sur n plus 2 كي دايره هادي strictement positif. علاش؟ باسكو n plus 1 il est strictement positif. ها هي. et n plus 2 هنا عندك n positif، donc n plus 2 غادي تكون supérieur ou égal à 2، c'est-à-dire n plus 2 حتى هي غادي تكون strictement positif. n plus 1 sur n plus 2 حنا كنعرفوا لو كوسيون او خارج عددين صحيحين، عددين موجبين قطعا هو عدد موجب قطعا. يعني n plus 1 est strictement positif et n plus 2 est strictement positif، donc n plus 1 sur n plus 2 là غادي يكون strictement positif. d'accord. داكشي علاش درت هنايا n plus 1 sur n plus 2 اكبر قطعه من الصفر واصغر قطعه من الواحد، c'est-à-dire n plus 1 sur n plus 2 محصوره بين الصفر والواحد. et puisque n plus 1 sur n plus 2 هو اكبر قطعه من الصفر وصغر قطعه من الواحد، يعني انه n plus 1 محصور ما بين الصفر وواحد وما كيساويش الصفر وما كيساويش واحد. هادشي اللي كتعني لنا بلي n plus 1 sur n plus 2 محصور ما بين الصفر وواحد. هادي كتعني لنا بانه n plus 1 sur n plus 2 محصور ما بين الصفر وواحد، ولكن ما كيساويش لينا الصفر وما كيساويش لينا واحد. بويسكو هو ما كيساويش لينا الصفر وما كيساويش لينا واحد ومحصور ما بين الصفر وواحد، دونك هو ما غاديش يكون عدد صحيح طبيعي بطبيعه الحال. داكوغ. يعني هو غادي يكون عدد صحيح عشري او لا جذري او لا حقيقي. داكوغ. دونك اوتوماتيكمون غادي نقول لي بانه n plus 1 sur n plus 2 n'appartient pas à n. D'accord. Parce qu'il est compris entre 0 et 1 et n n'est pas égal à 1 et n'est pas égal à 2 et n'est pas égal à 0. D'accord. Donc forcément غادي يكون un nombre non naturel. D'accord. Finalement غادي نقول لي par suite n appartient à n implique n plus 1 sur n plus 2 n'appartient pas à n. شتو التمرين الشباب كي بسيط، elle est très facile. وتبع معايا ان شاء الله هاد السيري ديال اللوجيك وراك غادي تفهم مزيان اللوجيك وغادي تفهم لي باز ديالو، وما تخافش من حتى شي حاجه. كلشي التمارين ساهلين، خصك يكون عندك ها لي باز ديال التاسعه، لي باز ديال السانكيام، لي باز ديال الاعدادي كله، لي باز ديال الابتدائي. الا ما عندكش حتى هما خصك تكون عارفهم. فهمتي؟ وانا غادي نشد لكم ديما الخاصيات اللي كنا درنا في الجهه المشترك، لاننا غادي نحتاجوهم كوم باز باش نخدموا هذا السيزيام هذا. والخاصيات ديال التاسعه كذلك غادي نشير ليهم مره باش تفهموا
وتعرفوا هذا الشيء اللي كندير، باسكو انا الهدف ديالي ماشي هو لا سوليوشن ولا ديال التمرين، ولكن الهدف ديالي هو انكم تفهموا التمرين. دونك سالينا التمرين الاول، دابا ندوزو ديكزارسيس نيميرو 2.